feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to Welcome back to my YouTube channel with Hind, new video, it's me, new vlog. So guys، اليوم والله ما عارفه شنو غادي نصور لكم، ما عارفه شنو غادي ندير لكم، mais اهم حاجة قلت هند شوفي غادي تخرجي، غادي ما تسمعوش هذيك الخرجه تقولوا راه ما عرفت فين غادي نمشي. المهم غادي نقضي اغراضي الشخصيه، قلت غادي نصور وغادي نديكم معايا. So شفتوني لبست ال outfit يعني والهبال وشطحت وغنيت، المهم ال mood هو هذاك يعني 5 6. جا عندي تحاليل نديرهم دابا، donc ما فاطراش وما واكلاش وما دايرة والو، ما شربش قهوتي وال mood off، ما تعينت في راسي guys. So ومن بعد غادي نمشي عند الطبيب ديال السنان ونشوف. المهم راكم معايا فين ما مشيت راه غادي تمشيو معايا guys. المهم محطة ما عندهاش شي عنوان وما عندها نوقفوا فين غادي نزيدو فين غادي ندير. المهم اهم حاجة هو انكم معايا guys. يلاه يلاه let's go. هضر على فوق الجلد ماشي زعما شي حاجة. So guys، يلاه درت دابا التحاليل، دابا خارجه، donc غادي ما عرفتش واش نمشي عند ال dentiste هو الاول ولا نمشي ندير coffee هي الاولى. المهم انا غادي نشوف، الا بان ليا ال dentiste خاوي غادي نصبر، الا بان ليا عامر غنمشي ندير coffee. المهم راكم نتوما معايا. Hi friends. كنكره شي حاجة سميتها الانتظار، وانا كنتسنى وعاد خاصني نجلس ومن بعد غنمشي نجيب التحاليل. I'm so tired. So guys، من بعد ملي ساليت من ال dentiste وخرجت، قلت نيشان غنمشي لماكدو وجيت. Vraiment ماكدو ما عمرش بزاف كيف ما كتكون، حيت vraiment ما كنقدش على شي حاجة اللي كيكون فيها الزحامات وداكشي، donc I'm so happy ملي ماكدو خاويه. المهم راني طلبت داك الشيء اللي بغيت. طلبت كابتشينو، ما بغيتش كافي، قلت تمشي للدار عاد نشربها ونعرف فين غاديه. المهم طلبت شي سناك هكا خفيف وانا جالسه، وانا نتلاقى مع واحد التلميذة كانت عندي باقا صغيرة باش كنت خدامه في école privée، راه مده ما شفتهاش. المهم سلمنا ورجعنا ليامات وقالت لي فين غبرتي وكذا وكذا. المهم الطلبيه جات، كما قلت لكم راه خديت غير كابتشينو وغادي ناكل ونشرب قهوة هكا ونستمتع بها وانا بوحدي، حيت vraiment les amis نقول لكم واحد الحاجه، صراحة ملي كتخرجوا بعض المرات مع راسكم وكتكونوا جالسين مع راسكم، والله الا كتقادوا شحال من حاجة في دماغكم، surtout الافكار، يعني كترتبوهم، يعني بحال كتستمتعوا مع راسكم. يعني حاولوا شي مرة هكا خرجوا غير مع راسكم، ما يخرجش معكم شي واحد، شدوا هكا قهوة ولا غير تمشاو شي، غير تمشى مع راسك كتكوني peace and love. المهم انا دابا راه كنستمتع وكنفكر وكنقول هند شنو خاصني ندير وشنو ما نديرش والديار ديال الله. المهم هادشي اللي كاين les amis، تلاقاو في الدار. Donc ها هما خرجناهم. دخلت للدار vraiment عييت عييت ديال بصح، والله غير مع الجرا في راسكم les amis. انا من واحد النوع اللي ما كيتمشاش بزاف، والنهار اللي كنتمشى كنعيا، كلشي كيبقى يحرقني. So كما شفتوني مشيت درت التحاليل، après مشيت عند ال dentiste، ومن بعد مشيت جلست شوية في قهوة وضربت هكا شي جولة هكا دوره خفيفة ظريفة وصافي. وغادي نوريكم بيت، ولكن قبل المهم هي ال résultat ديال التحاليل، حتى الغدا ان شاء الله غادي نديهم للطبيب. ما عرفتش واش نديهم اليوم في العشية ولا حتى الغدا مشيطات، ولكن كان جاتني pochette على ال mauve، vraiment ما عرفتش شنو جاني على الموف وصافي. Donc خديت هذه موف وخديت هذه transparent، خديت هذا الكتاب هذا ديال التوتر، الحياة بلا توتر. المهم نقراو شوية هكا مرة مرة الانسان يقرا شوية الكتب. خديت هاد الوريدات هادو باش نديرهم في واحد ال vase بقى خاوي، قلت ناخذهم نديرهم هكا. انكم تكونوا دوزتوا وقيته زوينة معايا هكا، راه هاد ال vlog هذا كيف ما بغى يجي. المهم انا غير كنت خارجه نتوانس معكم باش ما نحسش بالقنطه، حيت كنت خارجه غير بوحدي. So باش بلا ما نطول البلا بلا، j'espère انكم يعجبكم هذا la vidéo هذا، والى عجبكم bien sûr ما تنساوش انكم تدعموني بالتعاليق وبلايكات وب partage واللي بغيتو، المهم ديروا نتوما احرار. So نمشي نفطر وتهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye bye.